اش بان لكم؟ دابا الفلسطينيين هما اللي مستعمرين، هما اللي معديين، هما اللي كيقولها لكم في وسط البرلمان وانتم تصفقون. مثلا فرنسا اقسم لكم يمينا ما مستافدين معاها حتى حاجة، ومادام فرنسا كاينه في المغرب، المغرب ما عمرو غادي يزيد للقدام، وحتى الا زاد للقدام يزيد للقدام كما بغات هي. ان الناس يرجعوا ل Aix-les-Bains، يرجعوا للنقاشات اللي كانت من قبل. هي شنو هي العيوب ديال التصرف الفرنسي؟ مع انه كاين عيوب اللي هي صراحة مشاكل عظمى وقصوى. انا اذا كنا غادي نوضوا ونواجهوا فرنسا، غادي نواجهوها على توتال. علاش الاخوان نتوما دابا اللي نايضين على وليدات فرنسا ما كتهضروش على توتال؟ توتال دايرة خبله في المغاربه، ولكن علاش ما كتهضروش على توتال؟ لان الا بغيتوا تهضروا على توتال خاصكم تهضروا على افريقيا، ما تقدروش تهضروا على توتال وتوتال فيها الدولة الفرنسية. انا عندي مشكل مع الدولة الفرنسية، كتسفك الدماء ديال المغاربة.